وجمع بأئمة المسلمين وغفر الله لكم ولوالديكم ولجميع المسلمين. فضيلة الشيخ حفظك الله، هذا سائل يقول: أريد توجيهك لأفضل طريقة لقيام الليل بركعة واحدة أم بعدة ركعات، حيث أني أقوم قبل صلاة الفجر بساعة أو ساعتين، وهل علي شيء إن تركت الدعاء والاستغفار؟ وجزاكم الله خيرا. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فأفضل طريقة في قيام الليل اتباع الوارد عن النبي صلى الله عليه وسلم، حيث إنه عليه الصلاة والسلام كان يصلي الليل 11 ركعة، وهذا هو الأفضل والأكمل. فإذا صليت تجعل صلاتك على هذه السنة الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم. تصلي 4 بتسليمة واحدة، وإن شئت على ظاهر حديث المؤمنين عائشة يصلي 4 لا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي 4 لا تسأل عن حسنهن وطولهن. وإن شئت صليت ركعتين ثم توتر بواحدة. هذا كله جائز لقوله عليه الصلاة والسلام كما في الصحيح من حديث ابن عمر رضي الله عنهما لما سئل عن قيام الليل قال: صلاة الليل مثنى مثنى، فإذا خشي أحدكم الفجر فليوتر بواحدة. فإذا ضاق عليك الوقت تصلي وتصل الركعات ببعض وتجلس في آخرها ثم توتر. هذا كله ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم. وأما أن تصلي ركعة واحدة كل الليل هو جائز، لكنه خلاف الأفضل، والأفضل أن تكثر من الركوع والسجود على الصفة الواردة، وهي 11 ركعة كما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم: 8 ركعات قيام، ثم تصلي ركعتين شفعا، ثم توتر بواحدة، فهذه 11 ركعة. هذا أفضل ما يكون، وترتب وقتك على هذا الأساس. ولا شك أن قيامك ساعتين هذا فضل عظيم وخير كثير، والأفضل أنه قبل أذان الفجر إذا صار سدس الليل الآخر، لأن الثلث الأخير من الليل ينقسم إلى سدسين، والسدس نصف الثلث، فالسدس الأخير الأفضل أن ينتهي وترك فيه، بحيث يكون هناك وقت بعد سلامك وأذان الفجر، وهذا الوقت الأفضل أن تريح فيه بدنك وتجلس للاستغفار وذكر الله عز وجل. وكان صلى الله عليه وسلم يوتر من أول الليل من أوسطه. قالت أم المؤمنين عائشة: كل الليل رضي الله عنها وأرضاها، من كل الليل من أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم من أوله وأوسطه وانتهى وتره إلى السحر. الأفضل أنك إذا صرت في السحر ينتهي وترك وتنتهي، فإذا انتهى وترك تستغفر تكثر من الاستغفار حتى يؤذن الفجر، لأن الله أثنى على المستغفرين في الأسحار، ولأن هذا الوقت وقت ترجى فيه إجابة الدعاء، فيجتهد الإنسان في الاستغفار له ولوالديه وللمسلمين لينال بذلك الخير العظيم، ويحسن إلى إخوانه المسلمين من أحيائهم وأمواتهم بالاستغفار لهم. فهذا هو الأفضل والأكمل في قيامك لليل. وتقرأ أيضا، هذا بالنسبة لعدد الركعات. أما لصفة القراءة فأوصيك أخي ونفسي بتقوى الله أن تقرأ قراءة المتدبر المتأني الذي يعي القرآن. فمن أعظم الساعات معونة على تدبر القرآن ساعات الليل التي يقوم الإنسان فيها بالنافلة. فقيام الليل خاصة في آخر الليل، وخاصة إذا قمت أول الليل، وهذا هو الأفضل في قيام الليل، أن تنام ثم تقوم، لأن هذا هو التهجد، أن يكون بعد وجود وضجعة. فإذا قمت وصليت يكون الجسم قد أخذ راحته، وحينئذ يكون قادرا بإذن الله على التدبر والوعي. فإذا أردت أن تقوم الليل
ولذلك إذا قرأت القرآن في هذه الساعات المباركة وقد هدأت العيون وسكنت الجفون وأنت تناجي الحي القيوم الذي له هذا الكون وله من في السماوات والأرض وله كل شيء سبحانه وتعالى، إذا ناجيته في هذه الساعات فإنك تحس أنك تعي هذه الآيات التي تقرأها بترتل وترسل وتأني لكي تتدبر هذا القرآن وتعيش مع هذه الآيات الكريمة لتخرج من ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة، فتعيش مع كتاب الله عز وجل متدبرا متفكرا. ووعدك الله بأنه يسر كتابه وكلامه بالذكر، فكن من المعتبرين المدكرين المتأملين بآيات القرآن المنتفعين بها، فأسعد الناس في قيامه من تدبر القرآن. والله لو صليت بصفحة من كتاب الله خشع لها قلبك وبكت وذرفت من خشية الله عيناك خير لك من أن تقرأ الصفحات لا تعيها ولا تتدبر. العبرة أن تصلي وتقوم وأنت متدبر متأمل في كلام الله عز وجل، وتجد عجبا عجابا في هذه الساعات التي يخشع فيها قلب الإنسان وتستتب روحه ونفسه، والله عز وجل يفتح على عبده. فتعود أن تقرأ من القرآن ما تتدبر في هذه الساعات المباركة. كذلك أيضا إذا أردت أن تركع وتسجد فليكن ركوعك وسجودك طويلا، لأن الإنسان في داخل اليوم وأثناء اليوم خاصة مع الشغل ومشاغل الدنيا قد لا يخشع خشوعا كاملا في صلاة النافلة. ومن نعم الله على العبد الصالح، وهذا دلائل صلاح العبد، أنه إذا أعطي الفرصة ليستكمل العبادة والطاعة يستكملها فإن الله يجبر كسره إذا صار له العذر. فأنت إذا فرغت من الشغل وركعت في النافلة ركوعا تاما كاملا وأقمت التسبيح والتقديس لله جل جلاله وسبحت ملك الملوك بالعزة والجبروت للملك والملكوت وأثنيت عليه بما هو أهله، فهذا من أعظم ما يكون أجرا لك. لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي صلاة الليل ويطيل صلوات الله وسلامه عليه في قيامه، واختلف العلماء هل الأفضل طول القيام أو كثرة السجود والركوع. والصحيح أن الأفضل طول القيام، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن أفضل صلاة الليل قال طول القنوت. فالأفضل أن تطيل قوة القيام لكن تجعل ركوعك قريبا من قيامك. فإذا ركعت لا تنظر إلى متى ترفع رأسك، ولكن تأمل أن هذه الركعة ستكون نورا لك في قبرك ونورا لك في حشرك ونورا لك في نشرك. ثم إذا ركعت قلت سبحان ربي العظيم، تذكرت من تسبح له وتذكرت عظمته في كل شيء. أنت طيلة هذا اليوم طيل ساعات النهار وأنت ترى نعمه وشواهد عظمته وجبروته وملكوته وعزته وكبريائه، فإذا ركعت قلت سبحان ربي العظيم، لأنه أطعمك وسقاك وهداك وكفاك وأنعم عليك النعم التي لا تعد ولا تحصى. فإذا قلت سبحان أي أنزه الله وأقدسه سبحانه والملك القدوس، ولذلك كان صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه سبحان الملك القدوس رب الملائكة والروح، وتقدس الله كان يقول سبحان الملك والملكوت سبحان العزة والجبروت، وهو سبحانه الحي الذي لا يموت. إذا سجدت كذلك تسجد سجودا مطمئنا تثني على الله بما هو أهله، ثم تتفرغ فتمثل الله أحزانك وأشجانك. فهذا أفضل ما يكون من قيام الليل، أن تصلي صلاتك متفكرا متدبر بآيات القرآن، صلاة الخاشع في قيامه وركوعه،
صلاة العبد المضطرح بين يدي ربه. ولذلك تجد أهل قيام الليل أغنى الناس بالله وأفقر الناس لله، وإذا أصبحوا كأنهم ملوك بين الناس. والله إن الواحد منهم لا يجد إلا كفايته، فإذا به يحس كأنه ملك الدنيا كلها، لأنه يقف بين يدي الله يناجيه ويناديه، وهو إذا رضي عنه الملوك لم يبالي بشيء آخر، فتجد في سعادة ورضا لا يعلمها إلا الله جل جلاله. ولذلك يشرق وجهه تستدير جبهته كأنها فلقة القمر، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، والراكعون الساجدون تذللون لله. الذي يريد أن يصلي بالليل ما تسأل عنه عن أفضل صلاة الليل هي التأسي بالنبي صلى الله عليه وسلم، وإعطاء صلاة الليل حقها وحقوقها. فإذا وفق العبد لهذا طيلة اليوم وأنت مشغول، فإذا نظرت إلى شغلك إلى هموم النفس، وكم في نفسك من داء، وكم في بدنك من سقم وبلاء وآلام تعانيها وتشتكي منها، ثم تلتفت إلى يمينك ويسارك فتجد هم الولد والابن والبنت والزوجة والأهل، ثم تلتفت إلى والدك ووالدتك، وتلتفت إلى إخوانك وأخواتك، ثم إلى عملك، ثم إلى وظيفتك، ثم إلى شغلك ومشاغلك وتجارتك وبيعك وشرائك، ثم إلى الناس، فتجد هموما لا يخرجك منها إلا الله. فإذا سجدت في الليل مثلت هذه الأحزان وسألته سبحانه أن يكفيك، فتجد عافية الأبدان ولذة الإيمان، عافية الأبدان. ولذلك قيام الليل صحة للبدن وعافية للبدن. ولقد رأيت علماء أجلاء عمروا في 70 و80 لم يضيعوا حظهم من قيام الليل وهم في عافية من الله عز وجل. ولذلك ورد في الحديث عنه عليه الصلاة والسلام في فضل قيام الليل أنه نعمة من الله وعافية للبدن. فإذا حاول، ولذلك تعطى القوة على مصالح الدين والدنيا. الذي يقوم الليل يجرب الليلة التي قامها، ينظر كيف يكون صلاحها من الحفظ والحرص والعناية من الله عز وجل. ولذلك لما حمل الله نبيه أعباء النبوة كان أول أمر أمره به يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. فدل على أن قيام الليل له شأن في حمل أعباء الدين والدنيا، وأن من يقوم الليل فيعطي قيام الليل حظه أنه موفق. ولذلك ما سألت عن أفضل قيام الليل فأنت تسأل عن أفضل ما يكون للعبد بعد الفريضة من توفيق الله للعبد بقيام الليل. فأفضل الصلاة النافلة، أفضل الصلوات الصلاة المفروضة، وأفضل النوافل صلاة الليل. ومن هنا إذا وفقك الله فصليت الفريضة على أتم الوجوب وحافظت عليها، وقمت بالليل ووفقت لهذا القيام الذي تتأسى به بنبيه عليه الصلاة والسلام، وتتدبر القرآن وتعطي الصلاة حقها وحقوقها، فأنت بخير المنازل. والسعيد من وفقه الله. نسأل الله بعزته وجلاله وعظمته وكماله يجعلنا وإياكم ذلك الرجل. كذلك أيضا مما ينبغي التنبيه عليه، وهو الذي نبه عليه الصلاة والسلام أصحابه، أن تكلف من العمل ما تطيق. فإذا كنت تريد أن تقوم الليل فعليك أن تجعل لك ما تستطيع أن تداوم عليه. ومن هنا قال يا عبد الله، كما قال صلى الله عليه وسلم لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل ثم تركه، كان يقوم الليل ثم تركه. فهذا يدل على أنك لا تكلف من قيام الليل إلا ما تداوم عليه وتحافظ عليه. ولأن يكون قليلا خير من أن يكون كثيرا. قليلا تداوم عليه خير من كثير لا تطيق وتترك. وكما قال صلى الله عليه وسلم إن المنبت لا ظهرا أبقى ولا أرضا قطع. فتحرص على هذه السنة أن تكلف من العمل ما تطيق، وأن تعطي العبادة حقها، والله تعالى